السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. الناس اللي كتدخل عندنا اول مرة ما تنساوش تشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش توصلكم كل حاجة اللي هي جديدة. راه كنقدموا لكم غير محتوى زوين، ما تنساوناش من les likes. هذا المحتوى هذا راه تقدر تفرجوا فيه مع وليداتكم، مع عائلاتكم، يعني ما فيه لا احراج لا حتى شي حاجة. كنقدموا غير محتوى زوين، الا ما نفعكش انت يقدر ينفع صاحبك ولا خوك ولا صاحبتك ولا المهم العائلة ديالك. بارطاجيو الفيديوهات ديالنا باش كذلك نزيدو نوصلوا لواحد القاعدة جماهيرية كبر. هادشي اللي كاين، وشكرا لكم دائما ومرحبا بكم، مرحبا باي واحد دخل عندي. كنشكركم، لا اللي دار like ولا اللي ما دارش like، مرحبا والف مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبة للناس اللي كتسولنا على رقم الهاتف ديالنا اولا رقم الواتساب، وحنا déjà كنخليوه في الفيديو، كنذكروا شحال من مرة في التعاليق، كنقول لكم راه كاين في صندوق الوصف، ولكن اكتشف بلي العديد ديال الاشخاص ما كيعرفوش صندوق الوصف فين جا. هنايا رقم الواتساب كنبارطاجيه معكم في هذا الفيديو حيت ما كنبغيش نحطو في الفيديوهات كاملين، ولكن هنا في هذا الفيديو انا نحط لكم الرقم هذا، الرقم الخاص بالواتساب، يعني اللي بغى يتواصل معنا الرقم ديال الواتساب ديالنا هو هذا اللي ظاهر امامكم قدام الشاشة. جيبوا ورقة وستيلو وقيدوه. بغيتو تبارطاجيو معنا شي حاجة نبارطاجيوها مع الناس، مرحبا والف مرحبا. والرقم الخاص كذلك هو هذا اللي كيبدا ب 06 13 15 27 36، هذا الرقم الخاص ديالنا. بغيتو تواصلوا معنا في هذا الرقم هذا كذلك، مرحبا والف مرحبا. المهم هذا من باب واحد شوية ان شاء الله غادي نحط لكم واحد الفيديو ديال واحد الشقة دايرة 44 مليون، فيها تقريبا شي 75 متر بالبالكونه، شقه واعرة وزوينه. ما حطاش في هذا الفيديو، غادي نحطها لكم في واحد الفيديو مورا هذا ان شاء الله. وبالنسبة لهاد المنطقة هذه اللي كتشوفوا قدامكم واعرة وزوينه وغزاله ونقيه، وهاد الشقق هادو اللي كيبانوا لكم شي حاجة المهم كيحلوا الشهية البنادم. هاد البلاصة هادي كتحلي الشهية بالنسبة للنقا اللي فيها وشكيل وهاد المساحات الخضراء اللي كاينه هنايا. هاد البلاصة غزاله وزوينه وكتواجد في منورة عين مزوار، منطقة عين مزوار. كيتواجدوا هاد الشقق هادو في مدينة مراكش، وجاني عليهم بزاف الاسئلة وبزاف الناس قال لك بارطاجيهم معنا. انا هاد الشقق هادو على ما كان في حسب العلم ديالي ديال العسكر، وكذلك باش نزيد نتيقن ونبارطاجي معكم جيت هنا لعين المكان وسولت العساسه اللي كاينين هنا، حيت ما لقيت حتى شي بيرو هنايا. سولت العساسه اللي كاينين هنا، قلت لهم البيرو ديال هاد البلاصة هادي فين هو البيرو ديالهم بالنسبة لهاد الشقق شحال دايرين؟ قال لك البيرو ديالهم كاين في الرباط، وهاد الشقق خاصين بالناس ديال العسكر. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. المهم انا قلت لكم هادشي اللي كاين، ولا زدت عرفت مزيد من المعلومات ولا قدرت نجيب الرقم ديالهم ولا عرفت شي حاجة راه غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله.